واخيرا توا تنجم ترجع اي فيديو ولا اي تصوير يبعثوهم لك في الواتساب وتفسخوا، وتنجم زاد حتى تسجلهم في تليفونك وتعمل لهم capture وتتصرف فيهم كما تحب. سهل برشا. تبعني خويا نوريك. قبل هذا abonner كان ماكش عامل نقرتين على الشاشه، احتفظ بالفيديو باش ترجع له من profil ك و let's go. OK خويا، نحن تو في الواتساب جربت بعثت لروحي فيديو، دوب ما نحلوه خويا باش يتفسخ. OK، هذا الفيديو نتاعنا. déjà تعرفوا انتم حتى capture ما تنجمش تعملوا، يجيك اكحل ال capture. OK، دوب ما تخرج من الفيديو هذا ما عادش تنجم ترجع له هكا، ولا حتى كي تمشي هنا خويا لل données هذيك ما يظهرلكش. donc شنو تعمل؟ تبعني خويا، تمشي لثلاثة شلوط هذوما، تكليكي paramètres، تمشي خويا stockage et données، تكليك عليها، تكليك على اول واحدة gérer le stockage. OK، باش يطلعوا لك اسامي الناس كل من هنا، ولا عندك في ال recherche نجم تحط اسمه في ال recherche. OK، في ال recherche نجم تحط اسمه. OK، نحن تو نمشوا الناقم اللي جربت بعثت به. OK، تمشي خويا لهذه تعمل plus récent. OK، ديما اعمل plus récent. voilà، هذه هي الفيديو. من هنا تنجم خويا تهبطها وتنجم تتصرف فيها، تنجم تعمل لها اللي تحب عليه. OK، بالطبيعة لازمك تبدا مفعل التخزين التلقائي باش كل شيء يتعدل لك غادي.